مفهوم التعايش المشترك. دايماً بعد الثورات والحروب نسمع مصطلحات مثل العدالة الانتقالية، الانتقال السياسي، وإعادة الأعمار. هاي المصطلحات بنسمعها وقت بتوصل البلد لحل سياسي، وفي شيء إضافي يلي هو السلم الأهلي والتعايش المشترك، وهو الشيء يلي لازم ينشغل عليه بجميع مراحل السعي للحل، نطلع من دائرة العنف الداخلي ونتجنب الحروب الأهلية. بإمكاننا ببساطة نعرف التعايش التعلم للعيش وقبول الاختلاف بين الأطراف المختلفة بالعادات أو المعتقد أو الدين، والاتفاق على قواسم مشتركة ما بتأذي الآخر، وقبول آراء الآخرين دون اللجوء للعنف أو الدعوة إله. استطاعت الدول الديمقراطية والمتحضرة عبر سيادة مفهوم التعايش ظهر أفراد شعبها تحت ظل التفاهم السلمي حول سبل العيش الكريم، وتحت مظلة الأنظمة والقوانين اللي بتساوي بينهم، أخذين بعين الاعتبار أن الشعب مصدر قوة الحكومات. بأمثلة كتيرة عبر التاريخ منلاقي أن الإنسان بطبعه اجتماعي ومحب للحياة، بيتبادل مع محيطه العلاقات والحاجات سواء كانوا أبناء دولة واحدة أو دول عدة متنافسة. ومثال على هالشي الأسطول الأصفر. الأسطول الأصفر هو الاسم اللي أطلق على 14 سفينة حاصرت بقناة السويس، وتحديداً بالبحيرات المرة، من عام 1967 لعام 1975. وكانت جنسية كل سفينة من هالسفن تتبع لدولة متصارعة مع الدول الثانية. بعد ما أغلق تماماً على الأسطول الأصفر وما عاد بالإمكان التواصل مع العالم الخارجي، وبعد ما صاروا الطواقم مجبرين إنه يتدبروا أنفسهم بأمرهم، اجتمع طواقم السفن 14 ورؤسائها وأسسوا جمعية البحيرات المرة. ومشان يمرق الوقت بسرعة وبأقل قدر من الملل، قاموا بتنظيم أحداث ونشاطات اجتماعية مثل لعب الورق وحفلات الشواء وليالي سينمائية وألعاب التزلج المائية وغيرهم. تشكل هذا المجتمع بعيد عن الصراعات السياسية وبعيد عن الحروب بين البلدان اللي هن بينتموا لها. بسبب تبادل المصالح المشتركة قدروا إنه يعملوا قوانين خاصة فيهم تراعي وتحترم وجود الكل ويكونوا سواسية ويقدروا يتعايشوا ضمن مجتمع واحد بغض النظر عن الانتماء أو أي اعتبار آخر. وكمان مثل ما صار بهدنة الكريسماس خلال الحرب العالمية الأولى، وقت تفوقت الإنسانية على الحرب، كانت الحرب على أشدها ببلجيكا وفرنسا بين الجنود الألمان من جهة والحلفاء من جهة تانية. ب 24 ديسمبر 1914 نصب الجنود أشجار للاحتفال بالكريسماس فوق المتاريس. الجهة المقابلة قامت بنفس الشيء، ودخل الطرفين بسلام عفوي وتبادلوا هتافات بوقف إطلاق النار، وبعدها صاروا ينشدوا ترنيمة عيد الميلاد لبعضهم البعض. وبعض المصادر بتقول إنهم خرجوا من الخنادق يتصافحوا ولعبوا مباراة كرة قدم. هاي الحوادث والقصص بالتاريخ إلها مؤشرات كبيرة إنه الإنسان بطبعه ميال للتعايش وفق قواسم مشتركة بحيث ما حدا يأذي الآخر. بسوريا اليوم الوضع الاجتماعي معقد جدا ومرتبط لحد كبير بالوضع السياسي. البنية الاجتماعية تخلخلت وانقسمت لهويات فرعية صغيرة. في عنا حاجة مشتركة بسوريا اليوم ومصالح مشتركة ممكن نبني عليها، إنه تكون سوريا المستقبل دولة المواطنة واللي الكل فيها سواسية بظل الأنظمة والقوانين اللي هي نابعة من الشعب، حتى يعيش حياة كريمة ويكون له دوره وحقه وتمثيله. الوصول لهالشي ممكن يكون صعب بس مو مستحيل، ومو غريب عن سوريا اللي كان وزير الأوقاف فيها فارس خوري. سوريا اللي أول بلد عربي النساء قدروا ياخدوا حق الترشح والانتخاب. سوريا اللي بكل تاريخها قدرت كل الأديان والطوائف والقوميات تتعايش مع بعض البعض بحب وسلام واحترام للآخر. أكيد ما عم بحكي عن فترة التعايش الزائف اللي فرضها حافظ الأسد واللي حرم كتير من مكونات سوريا من حقهم الطبيعي وفرض علينا حكم الاستبداد والحزب الواحد. عم أحكي عن تاريخ سوريا اللي قدرت تفرض التعايش كمثال عبر تاريخها الكبير.